يعني هاد l'espace اللي هنا راه كاين ماريو عندنا هنايا في بيت النعاس، كاين ماريو هنايا في البيت الصغير. ها هو دابا هاد الحيط هذا هو اللي فيه الماريو ديال بيت النعاس، وهاد الحيط هذا هو اللي فيه الماريو ديال اللي خدينا باش نديرو في الارض ديال الماريو. راه كان مصاوب déjà. لا. تحتاني كامل، تحتاني هو هذا. وا اكرم هذاك راه حيدو. اش الحال؟ الله يسخر. ما عندك ما يدار والله يسخر. لا حيت قلتي ما عندي ما يدار. لا. ايوا ها نتوما الخوت الماريو كيف طلع، شوفوا راه كيبان في الفيديو اللون. سلام الخوت، كي دايرين؟ لاباس؟ كنتمناو تكونوا كاملين بخير وعلى خير وصحة جيدة. اول حاجة بغينا نشكركم واحد واحد على الهضرة الزوينة اللي قلتوا لينا في تيك توك او في les commentaires هنا في يوتيوب على قبل الكوزينة. كلشي بارك لينا وفرح لينا، شكرا بزاف على ديك الهضرة الزوينة والدعوات الخير، والله فرحنا بزاف ملي شفنا دوك الكومونتيرات. المهم الخوت اليوم ان شاء الله غادي نشاركوا معكم الفيديو ديال الماريو اللي حتى هو تعذبنا فيه شوية حيت كان عندنا الخدمة فيه، راه غادي تفهموا علاش وكيفاش في الفيديو. وملاحظة، هذا الفيديو كان قبل ما نصبغوا الدار وقبل ما نكملوا حتى الكوزينة في ال finition ديالها، يعني الا شفتوا شي حيط مشقق، شفتوا شي حاجة، عرفوا راه هادشي قبل قديم او يلاه كتاب اللوحة. المهم خليكم الخوت مع اللقطات ومع الفيديو، راه غنتعيشوا معنا كلشي زعما المراحل كاملة ديال الماريو وكيفاش طلع وبشحال تقام علينا، واش MDF واش ماشي MDF. المهم خليكم مع الفيديو غادي تستافدوا ان شاء الله، وكنحماقوا عليكم وشكرا بزاف على les commentaires. خليكم مع الفيديو. المهم الخوت دابا المشكل عندنا هنا هذا هو بيت النعاس، نتوما déjà عارفين شايفين الدار، هذا هو بيت النعاس. يعني هاد l'espace اللي هنا راه كاين ماريو عندنا هنايا في بيت النعاس، كاين ماريو هنايا في البيت الصغير. ها هو دابا هاد الحيط هذا هو اللي فيه الماريو ديال بيت النعاس، وهاد الحيط هذا هو اللي فيه الماريو ديال هنا، ولهي كاين الحيط ديال هاد الماريو، فهمتوا؟ يعني شي داخل في شي، يعني دايرين ماريوات صغار في ال plan، وما جاتش زعما يبقى بيت نعاس بحال هكا ماريو صغير. وهاد الحيط ديال الماريو الاخر. فهمتوا دابا كيفاش ال plan؟ يعني هاد الحيط هو ديال الماريو الاخر، وهاد الحيط وهاد الماريو هو الحيط ديالو اللي خاوي ليه، يعني هما دايرين لك هنايا ماريو صغير هنا وماريو صغير في البيت الاخر، بيت الدراري الصغار ولا بيت الجلوس ولا. حنا قررنا ان شاء الله اننا غنريبو هاد الحيط، غيتريب هاد الحيط وغيزيد يكبر الماريو ديال بيت الناس. هذا هو بيت الناس، غيزيد يكبر ان شاء الله. غنسدو هاد الماريو، هاد الماريو غادي هاد الماريو غيتانيولا صافي، غيتسد، غيولي حيط واحد، فهمتوا؟ غادي يولي حيط واحد هنا، ما غيبقى حتى شي ماريو ولا شي حاجة. كيف كتشوفوا هادشي كله غيدخل في الماريو الاخر، يعني هنا غيتسد، غيولي حيط واحد، ما كاين حتى شي ماريو ولا شي حاجة، غيتسد من لهيه وغيتحل من هنايا من الحيط، غيجي coulisse، ماريو coulisse ان شاء الله. واش تشوفوا النتيجة تمام ديال بصح، خليوها على الله وحق الله، stress و حتى حاجة ما ساهله. هادشي ديال الاصلاحات كتبداه كيتقاداش. نعم ما كنسمعكش، اش قلتي؟ اش الحال؟ الله يسخر. ما عندك ما يدار والله يسخر. لا حيت قلتي ما عندي ما يدار، يعني بقاي تكلاصي شوية تما، يلا بقاي تما كنيت. الله يسخر، الله يسخر. تعطيني 200 درهم غنحل لك. لا تطلبيني اش غنحل؟ شنو؟ عاد اش قلتي؟ لا عافاك اش؟ لا عافاك اش؟ عافاك هكاك حرفيا، حرفيا. شي بنادم شحال خايبة. هاني نديك سبيطار. لا. علاش سديتي عليا الباب؟ ما كنضحكش. علاش سديتي عليا؟ علاش سديتي عليا الباب؟ علاش؟ باسم الاخر. هي مختلفة على واحد شوية، كان زوين مزيان. هذا هو الجليج اللي خدينا باش نديرو في الارض ديال الماريو. المهم الخوت، ها هو دابا راه البناي كمل الخدمة ديالو. تما مسدود ياك اكرم؟ صافي سد من هنايا وفرع من هنا. صافي bye bye الماريو. شوفوا الروينه، شوفوا الروينه في العوينة. ما عرفتش علاش كيبان في الفيديو اكرم صغير. المهم الخوت دابا راه كمل البناي، شوفوا على حاله البناي راه كمل. هاد الجليج هو اللي مشينا خدينا نيت. دابا غادي ان شاء الله نتسناو نشوفوا مع مول الماريو. المهم حنا غادي معكم دقه دقه. هانتوما الخوت الماريو كيف طلع. شوفوا راه كيبان في الفيديو اللون غامق، هو راه فاتح على هكا بزاف مباشرة زعما. المهم انا غندوي لكم بعد على الماريو كيفاش طلع، انا كيفاش طلع غندوي لكم بعد على الماريو من برا عاد نوصفوا لكم من الداخل. المهم بالنسبة للماريو دايرين هنا جوج بيبان الفوق وجوج بيبان تحت coulisse. هو normalement في الاول كنت باغا ندير جوج ثلاثة البيبان، جوج عاديين بحال هكا والوسط تكون المرايه، mais المعلم نصحني قال لي انت عندك بنيه صغيرة من الاحسن ما ديريش المرايه، ونيت صافي ما كاينلاش. كنت بغيت ندير هاد السينتات اللي كتشوفوا نتوما بال gris، كنت انا باغا نديرهم بال doré على حسب الباج زعما، حيت انا باغا ندير ان شاء الله كلشي باج، داكشي علاش كنت نديرهم في ال doré. mais نصحني عاوتاني قال لي هذوك ديال ال doré كيكونوا غير مصبوغين، مع المدة كيتقشروا. normalement في هادو ديال MDF وديال الماريوات كنديروا غير ال gris ولا ال noir، واللي كيتماشى مع هذا اكثر هو ال gris، حيت ال noir كيجي ما عرفت ما عجبنيش بزاف. ال gris هو اللي كيتماشى مع كلشي وكيجي مع هاد اللون بالضبط ديال السونومو. هذا ما كان. درنا coulisse الفوق على قبل الماناط ولا شي حاجه، درنا coulisse لتحت جوج ماريوات، جوج بيبان عفوا. ودابا غنوريكم من الداخل كيفاش ال plan. بالنسبة للحله راه كيتحل عادي بالايد وساهل حيت السكة. الخوت اش غنقول لكم، هذا الباب الاول اللي تحل. انا باش نقدر نقرب لكم الفكرة ديالي، انا حيت كانوا عندي لا عقلتو جوج ماريوات راه déjà شفتوهم، ماريو هنا وماريو في البيت الاخر، وانا annulé ت الاخر ريبناه وعاودنا من جديد. علاش؟ حيتاش باش نديرو ماريو كبير قد هذا، يعني انا غيكون عندي غير ماريو واحد في الدار كاملة، فخاصني نوفر بلاصة ليا اللي هي مثلا هذه كاملة مع المجوره لتحت، وبلاصه الاكرام، ودرنا هنا بلاصة الاينين، يعني كل واحد وبلاصه ديالو. voilà déjà هنايا جوج بلايص وها هي بلاصة ديال الاينين. غنديروا الحوايج الفوق مزيان، كل واحد يكون عنده حوايجو، والتحت غيكونوا تقيشرات بحال هكا، ملابس داخلية الى اخره. كيف كتشوفوا ها نتوما شفتوا، يعني جاو ثلاثة الفاصات كل واحد وال face ديالو. وبالنسبة لل face الرابع، بالنسبة لل face الرابع اللي هو هذا درنا فيه علاقة، جا فيه هنايا نقدر ندير فيه صيكان شي حاجة الا شاط ليا زعما ما كان خاوية هاد البلاصة نقدر ندير فيها صيكان صبيبطات اي حاجة. وهنا كتكون العلاقة اللي غنقدر ندير فيها انا واكرم داكشي ديالنا البلدي ولا قوامج ولا الى اخره. وهكا طلع الماريو الصراحة جا زوين وغزال وخدمه متقونه، وداكشي اللي بغيت لقيتو فيه. الصراحة كنت باغا نخصص لكل واحد فينا بلاصة ديالو، داكشي اللي وقع. والسيد حتى هو عاوني، يعني عطاني فكرة، قال لي بلاصة ما ديري ثلاثة البيبان غندير لك غير جوج بيبان بحال هكا coulisse، وغتوفري من الداخل ثلاثة البلايص وعاد علاقة. هذا ما كان الخوت، وقولوا لي كي جاكم. هو راه اللون normalement راه كيبان هنايا، ما عرفتش علاش كيبان غامق، كيبان marron. هو normalement اللون راه عرفتي راه بارد بزاف، بارد زوين، اللون باج داخل فيه معاه marron خفيف وصافي. هذا هو الماريو. انا شرحت لهم الماريو، شرح نتايا على طريقتك انت. شوالي. اه. شوالي. اه يلا سير نشوف. ولكن عاوتاني باش نشرح لك. اشنو؟ شي يكون هنا. خربقتهم. هي شي الطريقة ديال كيكون هذاك قدام على الاخر. هذا تيكون هكاك. ها هو اكرم قال لك غلطتي وخربقتي البيبان. واخا سيدي سير ورينا. هذا تيكون بحال هكا صافي، هاد الجهة ديال اكرم. غتعزل هذيك الجهه. اكرم هو الاول. بصح. انا هو كلشي. الي الوسط ياك؟ لا، هي هي الاخرى حيت حوايجها. الجهة المجر ديالك المجر ديالي. هو ماشي كيشرح لكم شنو الماريو ولا بدا من دابا كيلوح البلاصة اللي غيشد. زيد هذه بلاصة ايلين حدا العلاقه. ولكن كي جاتك الفكرة ديالي زعما كل واحد وبلاصتو كل واحد. صافي ولا تعلقي داكشي اللي ها قلت عليهم بلدي قوامات شي حاجة غنحاولوا نديرو بلايص. ما كاينينش. لا، عندي انا. انا ما عنديش. ايوا يقدر يكون عندي انا. لا كانت شيطه لي هنا، كي قلت لكم شي بلاصة زعما كانت خاوية هنا، نقدر ندير فيها سكان ديالي. الفوق راه. والفوق حلو حيت ما وريتش، ما قدرتش نوصل ليه صراحه. الفوق كي قلت لكم غنديرو فيها ميطات ولا شي حاجه. شفتو كاين هاد ال face وكاين هاد ال face. ايوا هذا هو الماريو، يقولوا كي جاكم شي اللون. عرفتي كيبان مغلوق هنايا اكرم، هو اللون راه زوين في الباج saumon ياك؟ اللون كيبان مغلوق، ما عرفتش علاش، وقيلا مع الضوء ياك؟ لا، كيبان مغلوق اكثر. المهم اللون زوين. قلت لهم على قبل ديك السين تاع ال gris اللي كدوز. يا سيدي. هذيك ال gris باش كيتحلوا البيبان. كنا بغينا نديرو ال doré ولكن نصحنا السيد. قال لك ال doré كي من بعد كيتقشع. كيتقشع. غنصبغو. ايوا هذا ما كان. كنتمنى نكون زعما عطيتكم معلومات باش الا كنتو بغيتو ديروا نتوما ماريو بحال هكا اللي كيكون في داخل في الحيط، راه هذا هو الماريو ديالنا. وشنو شحال طلع علينا اكرم؟ 7000 درهم الخوت، 7000 درهم. قلبنا تا طاب قلبنا، عرفتني تا طاب قلبنا، تا طاب قلبنا. ارخص واحد طحنا فيه وواحد اللي زعما حاليا معقول وخدمته متقونه من بعد الله اعلم. المهم خدمته متقونه بزاف وداروا معنا ثمن زوين. هذا ما كان، انا عطيتكم الثمن، عطيتكم les détails، شنو ديروا شنو ما ديروش، وانتم تعرفوا. الله يسهل لاي واحد. تسناو الفيديو الجاي غيكون خاص ببيت نعاس، زعما شنو درنا فيه الجديد فيه. وما تنساوش j'aime، commentaire، abonner، والدعم ديالكم مهم بالنسبة لينا. كنبغيوكم وكنحماقوا عليكم، وتسناو الفيديو الجاي ما تزابيوش.